السلام عليكم ليجان. دونك نكملو مع ليكزارسيس نيميرو 4 لا فونكسيون 6. بون حبيت برك قبل ما نبدا هادي زيدوها ان لا يساوي ناقص واحد، باسكو لو كان ان يساوي ناقص واحد هنا تولي يو بريم على تقسيم او، وهادي لا بريميتيف تاعها ماشي هذه هي، تولي الان دو او. بيان سور لازم نديرو القيمه المطلقه ل او. بون نزيد لكم هاد لي فونكسيون اللي كاين منكم اللي يعرفوهم ديجا وكاين اللي نساهم. هاديك اللي كنت نهضر عليها. دونك لا بريميتيف تاع او بريم سور راسين دو او تولي مباشرة 2 راسين دو او بلس سي اي انسي دو سويت. هادو هما لي اون سي جامي نسحقوهم في لا سويت تاع لا سيري. بون نطلع باش تبان لكم هادوك اللي من تحت هامليك. نورمالمون هادو واش نسحقو، ومع الوقت نزيدو نشوفو نحلو لا سيري. اذا كانت كش وحده ناقصه نزيد نضيفها ماشي مشكل. دونك لا سيزيام اللي هي l'intégral de x plus 2 fois x au carré plus 2x plus 5. هادي ما حبيتش نخليكم ديروها وحدها، اون سي جامي يجيكم صعيبه، باسكو هادو لي فونكسيون راسيونيل جايين من الشكل كسر، هادو شويه صعاب الانتيغرال تاعهم، لازم ماشي صعاب شغل متقدروش ديروهم مي فيهم شويه خدمه. دونك est égal à a sur x plus 2. وعلاش كتبت a ما كتبتش ax زائد b؟ باسكو هادي من الدرجة واحد، دونك لي تكون فوقها توجور تجي من الدرجة لي صغير عليها بحبة، ماشي بزوج ولا بثلاثة. دونك هادي درجة واحد، هادي درجة صفر، x أو صفر، دونك بارامتر a. دونك هادي درجة 2 اللي تجي هنا درجة 1، دونك bx plus c. هذا ما كان. دونك باش نلقى ال a واش ندير؟ نضرب هذه كامل نضربها في x زائد 2. دونك x زائد 2 فوا اف دو اكس هذيك كي نضرب هذه، دونك فورسيمون لازم نضرب هذه باسكو عندي مساواة. دونك كي نضرب في x زائد 2 هذه مع هذيك تروح تريح لي هكذا، ومنا يروحو كاع تريح غير ا. بون اف دو اكس ديت هاد لا فونكسيون، مديرش لانتيغرال دو اكس، ديت غير لا فونكسيون اللي داخل. دونك باش نلقى قيمة ا لازم نحسب لا ليميت وين الاكس زائد 2 هادي تنعدم. دونك نعدم عند ناقص 2. كي نحسبوها منا تخرج بلوطو منا من لاكوش، كي نعوضو الاكس بناقص 2 هادي تكون راحت منا، باسكو رانا نحسبو تاع اكس زائد 2 فوا اف دو اكس هاديك كي ضربها في اكس زائد 2. دونك تولي واحد على ناقص 2 مربع زائد 2 في ناقص 2 ناقص 4 بلس 5، تلقاوها تخرج لكم 1 sur 5 على فان كامل. دونك مادام لقيت ا مازال لي بي اكس زائد سي. بون لا ميثود هادي اللي درتها مع ا ما نقدرش نديرها مع بي اكس زائد سي. وعلاش؟ باسكو بون نقدر نلقى تاع بي اكس زائد سي شحال تساوي كاع، بصح دو بريفيرونس ندير تاع هاد لا ميثود. مادام عندي دو بارامتر بي و سي انكونو، دونك ندير دو فالور دو اكس pour x est égal à 0 pour x est égal à 5. المهم شغل ندير دي فالور اللي يساعدونا في الحساب. انا ديت pour x est égal à 0 عوضتها في f دو x، ونعوضها هنا من الضربة الثانية في المساواة اللي هذه اللي من فوق هاد الزوج. دونك كي ديت x est égal à 0 عوضت الفوقها خرجت لي 1 sur 10 est égal à 1 sur 5 sur 2 plus c sur 5. ومع تسامبليفيت كاع على فان خرجت لي c est égal à 0. دونك سي تروح كومبليتمون. زد ديت اكس ايتيغال موان 1 باسكو اكس ايتيغال موان 1 تسهل لي الحساب. لقيت على فان كاع بي ايتيغال موان 1 sur 5، عوضتهم هاذيك الدالة. دونك هادي الانتيغرال تاعها باين ساهل. قعد لي الانتيغرال تاع هادي لي بان لي شويه صامت. بون يتبان لي هنا عندي اكس وهنا عندي اكس كاري، دونك لازم نسيي نكتبها بلوطو من الشكل او بريم على او. u بريم المشتقة تاع هذه شنو هي 2 اكس بلس 2، دونك لازم يكون هذا موان 1 sur 5 يجيني نحطو هنا ونخدم عادي نضرب في 2 ونقص وبلوطو نزيد 2. دونك واش هضرتو كاع راني كما درتو هنا. برك هنايا لازم نكتبو كيما راني كاتب لا فورم كانونيك دو تاع المقام.
لازم نكتبها باسكو نسحقها وما عادش تشوفوا علاش. لا فورم كانونيك هو الشكل النموذجي. هاولي كتبتو دونك اكس بلس بي سور دو، اكس بلس بي سور دو، بي عندي هنايا 2 وكاري موان هذا بي سور دو، هاولي بي سور دو تيكال 1 وكاري بلس 5، خرجت لي على فان اكس بلس 1 لو تو كاري بلس 4. دونك الانتيغرال تاع هذاك اللي كنت نحسب فيه ديجا يساوي موان 1 سور 5، هذيك اللي قلت لكم تجينيني راني خرجتها هنايا اللي بالاحمر ضربت في زوج وقسمت على 2 باش واش ندير وعلاش هكداك، باش نكتبها من الشكل u بريم على u. دونك هنايا عندي 2 x وهنايا 2، دونك خصني هنا 2، دونك هنا راني زدت زائد 2 ناقص 2. طري بيان. ومع كي زائد 2 ناقص 2 فرضقتهم، فرضقت هاد الكوتي مع الكوتي هذا موان 2، هاوليك موان 2 1 سور، كتبت الشكل النموذجي تاعها. ربعة هذه كتبتو 2 أس 2، لأني أنا نعرف بلي الانتيغرال دو 1 على u كاري بلس a كاري عندي لا فورم تاعو اللي هو 1 على a arc tangent دو u sur a كما راكم تشوفوا. هذه كتبت ديريكت راهي من الشكل u بريم على u، كتبتها لان دو u. اونفان عوضت هذه الانتيغرال تاع هذا يساوي الانتيغرال تاع 1 sur 5 ln x plus 2 كليطو هذه لا بريميتيف كتبت ديريكت موان 1 sur 10 et ainsi de suite. هذا مكان.